Hi بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ شنو افضل فاكهة عندكم بالصيف تحبونها اكثر شي؟ طبعا انا العنب، العنب الاخضر ها، مو الاسود، البرتقال، الخوخ، التين، ذني من مفضلاتي، والليمون. بيش يمكم بنات؟ احنا كلش غالي يمنا. بس اخلي اغسل ذني وانا اشوفهم واضمهم بالثلاجة. اذا اول مرة تشوفون قناتي، لا تنسون تشتركون بيها وتفعلون زر الجرس على الكل حتى يوصلكم كل شي جديد انزله. ان شاء الله شوية بعد انزل لكم فيديو جديد كلش حلو ويخبل. Okay، فيديو كملته مونتاج امس، بس انا ما عندي نت. قلت على اساس اليوم انزله من العصر، بس ما عندي نت. ان شاء الله شوية بعد راح ينزل. لا تنسون تتابعوني وتفعلون زر الجرس، اهم شيء، حتى شنو؟ يوصلكم فيديو. من انزل فيديو جديد يجيكم شعار وتشوفون الفيديو الجديد اللي انزله. يلا هسه خلي اروح اغسل هذولي، اغسلهم، وسهمكم العافية. Bye bye.